والماء اللي يدخل إلى الغسالة ضروري يكون المدخل فيه هذا الفلتر، ويكون هذا الفلتر نظيف يتغسل، وبعد المدخل مال الهوز مال الماي نفس الشيء يتنظف. من الأسباب اللي تترك بقع على الملابس تراكم العفن والبكتيريا أسفل الغسالة من الداخل وداخل الفلتر، فيفضل بعد كل استخدام تفضي الملابس من الغسالة مباشرة وتترك الباب مفتوح عشان يسوي تهوية إلى المكان وما تكون العفن والبكتيريا، وهذا الفلتر تبطله وتنظفه بشكل دوري. وكذلك لا تبالغ في استخدام المنظفات بشكل كبير، لأن تراكم المنظفات بشكل كبير في الغسالة يخليها تكون بقع على الملابس، وهذا القرص إذا قدرت تفتحه وتنظف تحته بيكون أفضل. وإذا ما قدرت استخدم منظف خاص حق تنظيف الغسالات تخليه في الحوض وتشغل عليه الماء ويتنظف. في الحي 12 خلف ميدان فودافون أكتوبر 011 00 75 75 50. أسواق البيت لكل بيت.